صباح الخير. السلام عليكم. عليكم السلام. دخلي اختي، جلسي داخل، دخلي، مرحبا بك. الله، غتفطروا ولا؟ لا اختي، فطرنا. هذه غير عتيقه، مرة مرة كتبغي تهلا فينا. والله الا بغيريرات على مسيناتو. الله يعطيك الصحة عتيقه. نعمه، شكون هذه؟ وانا كنت عارفه كتسولي انت الاولى، على انت حمقى تسكتي؟ انت مسطيه. واختي، انت ما قلتي لنا حتى شي حاجه، قلت نسول انا نعرف شكون هذه. واخا، لا، هادي سميتها فرح، فرح بحريه، فطومه، كلثوم وعتيقه. شرفينا البنات، مرحبا بك اختي. قولي لي اختي، داكشي اللي في كرشك عنده با ولا؟ واش انت مريضه ولا مالك؟ واش انت مازال ما سخنت بلاصتك كتسولي على شنو في كرشها؟ كتعرفيها؟ سوقك؟ انا شنو قلت؟ شوفي اختي، هاد الدار حنا مجموعين فيها، كلها عندها قصتها وعندها مصيبتها، غير هو كاين اللي ما عرفناش مازال شنو هي مصيبته، ياك اختي؟ غير قولي شنو عندك. هذه دار السترة ونعمه، الله يخلف عليها، ساترنا وجمعنا كاملات. واش درنا انت وستي فمك اختي، ما تدخليش بوقك ماشي سوقك. هذه هي السترة ديال بصح اللي غديريها فيا انا plaisir. سيري خرجي تقداي، سيري سيري، خصنا نديرو طويجين للسيدة عاد جاية عندنا، سيري للسوق. ياك عتيقه هي اللي مكلفة بالدار، تمشي هي. لا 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 اختي، انا اختي نعمه مكلفاني بالداخل ديال الدار، الزنقة ما عندي ما ندير فيها. سيري بحريه، سيري سيري، كنزيد عليك تساري وتسخري، الله يتبعك شي واحد نتهناو منك. اختي نعمه، الا dérangé تكم نمشي بحالي. حبيبه، ما dérangé تيناش، مرحبا بك، بحالك بحال البنات، من غير انت ما كنتيش مرتاحة الله يهنيك، انا ما شفتكش بزز. غير هو ديري في بالك الزين بلي راه الناس اللي جبتك من عندهم راه باغيين يستوالك ويهربوا الكهرباء، وخليوك هنا جوج حميده وديري اللي بغيتي، دبري مخك انت يا bien sûr. مع ساليت الهضرة ما عينك وصل ليه، ما تسوليش لا شكون بغى يصفي عليها ولا شكون بغى يمشي لكندا وتدخلي سوق مخك. الله يرحم بك، كنا ندوزو النهار على خير. واخا فرح، كوزي طالعه الفوق، اللي تشهيتيها كليها، دار داركم، حلي الثلاجة وقت ما بغيتي. والبنات الله يسهل عليكم، ديروا لها شي بلايصه فين ترتاح حداكم، السيدة راه حامله واحله في روحها، ديروا لها شي بلايصه مرتاحة وعملوها كيما عملتوا بعضياتكم النهار الاول، نعول عليكم. الله يكبر بك اختي نعمه. مرحبا بك فرح. مرحبا بك. وليد. الله يشفيك على خير. امين اختي، بارك الله فيكم.